Nebi ga sallallahu alaihi wasallam wuxuu yiri thalaathun muhlikaat, saddex dadkay halaag, wa thalaathun munjiyaat, saddexna dadkay badbaadisa, wa thalaathun kaffaaraat, saddex arna dembiga lagu dhaafo, wa thalaathun darajaat, saddexna waa darajo oo dadkay kor u qaadaysa jannada markii la gaaro, cirka meel fog ku geynaysa. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا نجوكتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان كده حجرنا حديث كي نبي صلى الله عليه وسلم حديث كعبد الله بن عمر وصيحة الغيب والترهيب كجري نبي صلى الله عليه وسلم كشيغي لبئي طبعا أرهن سدح دتك هلاكتو سدح دتك بدباذسو سدح لقو ودن بدافايو إيا سدح أرهنو هداسا ميس درجات كور لقو قاضايا حالي وحان كسو شيكيني سدح أرن أو دتك هلاكتو والعياذ بالله عاو وحان كشيكينينا سدح ذاس أبسيد كوضا سدح دتك بدادسو حالي سدح ذان شيكي ويكو هلاقي سهداسا ميسيد لكن سدح ذان عاو شيكني وحالو باهاي إنا كد داشيد صببت إيته ويكو بدادينيسا هذا هو سدح ذان أرن والنبي صلى الله عليه وسلم إنو شيكي محييه تنكوبات العدل في الرضا والغضب إنا عادل أهاتد مركات حناك سنتهد إي مركات عادي تهيبو سببت أي تهي الله سبحانه وتعالى عرك إي للك وحو أبوري حق الله سبحانه وتعالى كتاب كيس وحو أسود دجي ميزانك أسود دجي عدالة إن لا سميه الله سبحانه وتعالى وحيري يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أيضا الله سبحانه وتعالى وحوئنا وشي عادل نقضى ذاتك لدق ميسان أما قال أما مسلم هنقضان أما عذو أما صاحبها النقضة نبينا صلى الله عليه وسلم إلهي وحوي دي سنجري إنه عادل أهذا مركو حناك سنيه إي مركك لوحو دي جري وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب إله وحنكو يديس حق خنت إنا إوافجيسد هدان حناك سنه إيو هدان حناك سنين بو عدالة دولالي وأدون كان وحوك لسنيه واي إلهي سبحانه وتعالى حديث قدس وحو نوشه وحور يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي أنه إلهي أود له نفتي إذا وكحاران تمي ظلمي إذا كان هايس الظلمينين إذن وحلو باهي قفك إنه عادل أحاضو قفنها الظلمين حدا فرح سنتهد إيو حدا حناك سنتهد بو حدا ساسا ميسد وبدباديسا تنلباضو دتك بدباديسا وحيتها القصد في الفقر والغنى قفك إنه أحد حيستو مركو فقير يهي إي مركو غني هيبو مركا فقير تهدن صدقيسو أو بخيل هنقونين مركا غني تهدن صدقيسو حولها نها إسكوذ القبن أو حلمر بحل ومدهن الله سبحانه وتعالى وحو آيات كويري ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك قعنت هذا بخيلها كدين وكل جنين ولا تبسطها كل البسط هانا وذفرن إله سبحانه وتعالى ذاتك وناك سمكو كشيكينا وحوير والذين إذا أنفقوا عباد الرحمن مكو كشيكينا وحوير ذاتك وحاكمد إذا أنفقوا مركي بحيان لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما ساسو قال أيا لقا قباها هنقون بخيل الدونك وحا وحن بخيل نبي صلى الله عليه وسلم وكما قنقل يجري مال والبو اللهم إني أعوذ بك من البخل أيوده يجري نبي صلى الله عليه وسلم حديث صحيح قال وحونا وشي وحويري قد أفلح من أسلم حديث عن مسلم كجرو وحاليباني قفكي إسلامي دينتي إسلامك قاطي نفتي سأولي بدينتا صح ذا ورزق كفافا إلهي نسيي وحكفاف وكفرا وقنعه الله بما آتا انتو سييني إلهي الحمد لله وكو قنعي إذن وحالو باهاي هاي القصد مروال برحنا حادنا أهاتي أيا لغا باهاي بخيل أو إن قعنت لقوي أن وحسو بحنين وكلها النقونين حولهان هبهذرين وهدادين وهضيعين تنسدح هذا وقودن بيسودتك بدبادي سوحيته خشية الله في السر
والعلن إن إلهي كبقذت مركا كلغا تحي إيو مركا دادك هرجوكتد نبي صلى الله عليه وسلم وحو حديث أسو أصحاب تيسا ودردار ما وحو اتق الله حيث ما كنت الله كبق ميل والبقو أدجوكتد مركا دادك هرتاغن تحي إيو مركا كلغا تحي بو إلهي سبحانه وتعالى كبق إلهي دا كبقذت سر إي علن وحي كمي تحي إيمانك ماشي أو قصر ريو أي كم التهي النبي صلى الله عليه وسلم مركي لويدي إحسان محوير أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك دتك آخر مركي لقار وقرح ماشي لسو استاجيو عرش إلهي حرسنا وحا كم ده قف إلهي حسوستي أسيقو كل جيسة أو إلين كتمت هذا بس دحذان أرين كود ذا أقول دم بينتي ولا ليال وح ربنا ينس بربرين سد حدتك هلاك تم حيهات شح المطاع بخيل نمو أو حد جذبه أو بس كذا وح أنا وحدتك بد بادي وح واي القصد إنا لحد حيست آدم بخيل نقن حول أب حيست تنلبات وح إيهات اتباع الهوى قفك إنه وح نفتي سجعله إنه سميه تاسنا وح كابد بادي خشية الله إنا إلهي كبقد وقاتد أدون حنو عن لوف لقى أبوري إناتاي تنسد حادنا وحيتي إحجاب المرء بنفس قفك نفتي سئنو ويراه كوكا الصونادو ويراه أنيقا ما هين قفك لما جرو تاس وحاكابت باذي نيسو كلمة الحق إنا تراهد أو رنت آشيكتد أما أذيقا وفاميل كاقا أهاتو أما أذيقا نفتا ذا أهاتو أما عذو هاد كلمة حق مركزتو إنا شيكتد وقدم بينتي ولا ليال وحاربا إنا إذي لو ذاقو دعا نبيغا صلى الله عليه وسلم وكد دعو سنجري أو كصاب سن سدح ذان نبيغا صلى الله عليه وسلم وحو كد دعو سنجري دعا ذان اللهم إني أسألك خشيتك في السر والعلانية إله وحان كوي ديستي إنا مركز تكابقو مركان كليجي أهي إي مركان داتك هرجوغبو وأسألك كلمة الحق في الغضب والرضا إله وحان كلو كوي ديست مركزت إنا حق شيغو أو أن رنت شيغو مركان عريسان هاي إي مركان عادي هاي بو وأسألك القصد في الفقر والغنى إله وحان كلو كوي ديست إنا لحد حيستو مركان فقير أهي أو أن وحيسانين إيو مركان وحيستبو ودعو النبي صلى الله عليه وسلم كد عيسو سدح ذاس أرن إنو إلهي كوا فجيوا سدح أرنو لقبت باذو جزاكم الله خير بارك الله فيكم ولا لهنا كلا أسي قدبية وإنها بين دم بإن شاء الله تعالى إيه سد حذك له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.